وضيفنا اليوم في Le Mag Express هو الدكتور هادي الطبيب نتاع رجوج، عرفناه في الجزء الثاني من المسلسل. ضيفنا مهدي مزاح، وقبل ما يتكلم ضيف وقبل ما نقولوا له صحة شريبتك، déjà هاجر طالبه الكلمه، معناها شنو نقطة نظام ما فهمتش. باش نقول عيد ميلاد سعيد ليوسف، ما قلنالوش بالطبيعه. c'est نوقفوا على خاطرها الحصه. معناها important. اش قولك دكتور، important ولا؟ ايش قولك؟ باش قولك هو تو يفاجئ نفسه ويحط happy birthday to you ويتفاجئ ويعمل روحه متفاجئ. صح. happy birthday يوسف بن عيسى المخرج بتاعنا اليوم. قد يغلق 17 سنه، 18، قداش يوسف؟ 29، مش بعيد. donc نرحبوا بضيفنا مهدي مزاح. صحة شريبتك. صحة شريبتكم. صح وسهلا. صحة شريبة العباد اللي يسمعوا فينا الكل. أنا فرحان متواجد بحذاكم، أول interview باش نعملها en tant qu'acteur. لأنك عمناول جيت بحذانا أما مش en tant qu'acteur، bon تنجم تركب شوية هي زادة، كنت بحذانا en tant que joueur de padel. exactement، ال padel قاعد يتطور تو في تونس، malheureusement مازلنا عندنا شوية. باهي، padel padel، سامحوني باهي ننطق فيها بالغلط، بادل. باهي، bon تفاجئنا شوية بوجودك في الجزء الثاني من رجوج، نحكيو بعد على الدور وعلى انا بدي تفاجأت على فكره، نحكي لكم. انت بدي ما كانش في بالك. نحكي لكم. باهي هاي مالها، علاش طولوا فيها وهي قصيره؟ هي تحكي لنا. الثنية من terrain de padel للرجوج. نحكي لكم يا سيدي. انا justement pour faire la transition كنت في المغرب، كنا عندنا tournoi régional نلعب فيه في بادل. جيني message يقول لي راني je suis assistante en production، خممنا فيك في دور. من الاول نقول OK هاي نحكيو، معناتها ما كنتش عندي المعلومات. من بعد يكلموني يقولوا لي مسلسل عبد الحميد بوشناق الجزء الثاني نتاع رجوج. انا فرحت برشا، وانا نهارتها في المغرب يقولوا لي راهو اول نهار tournage نتاعك في ال personnage نتاعك راهو من غدوه في تونس. هذه هي القصه. donc تفاجأت اكثر منكم. Ensuite bon حكينا. انت سامحني ساعه، قبل هذا، قبل ما يجيك ال message، انت t'as postulé، بعثت حاجه؟ ما عملت حتى شيء؟ حتى شيء. انت عبد الحميد وين اكتشفك عبد الحميد معناها؟ en fait في ال rôle هذا كانوا فما ثلاثة ممثلين على الاقل qui étaient prévus pour le rôle. كل مرة واحد تصير كارثة، فا كارثة يصير تعطيل. تعطيل. désistement. اي، un désistement pour des raisons بالحق diverses et variées. كل واحد كل شنو تصير، واحد مش اوراق، واحد يمثل في مسلسل اخر، واحد ما نجمش الاسباب شخصية، لين الكورة جاتني بالحق J-1. وكيفاش جاتني الكورة؟ bon هو فما un profil في مخه، طبيب يحكي بطريقة معينة، عنده سلوك معين. Donc اقترحوا هما ils étaient dans l'urgence، كانت l'équipe de production شافوا des profils من gauche à droite. à un moment عبد الحميد شاف ال profil نتاعي، شافني face caméra، خاطر انا sur les réseaux كنت عندي une rubrique مع ميديا ترشي ونظهر face caméra. ظهرت له très à l'aise، ظهرت له بالحديث اللي انا نحكي فيه يشبه برشا لل personnage اللي هو حب عليه. donc هكا اتصلوا بيا، حكينا ب appel vidéo وانا في الاسواق في المغرب. مع عبد الحميد؟ مع عبد الحميد، كانت اول مكالمة. اغرب معاه casting هذول. باهي، التو زدت نستنى في la suite، خاطر هو في المغرب وغدوه يصور في تونس معناها. بزهري بالحق طيارتي ليلتها معناتها il était prévu que نروح نهارتها من المغرب. روحت رقدت 6 ولا 7 صباح، من غدوه لقيت روحي في في رجوج. de tournage في رجوج. bon heureusement مش في جوجار من الاول. صورنا quelques scènes في العاصمه. وال texte نتاعك كيفاش عملت معناها؟ والله bon الاول نهار les scènes ما كانوش رزان، c'était deux scènes خفاف على الاخر، quelques lignes نقولهم. ومن بعد heureusement j'ai eu le temps، معناها كانوا فما جمعه ولا جمعتين قبل les scènes نتاع جوجار، donc حضرت فيهم ال personnage نتاع هادي، حضرت فيهم ال texte نتاعي، قريت les parties نتاع السيناريو اللي يخصوني وكهو. هو انا اللي السؤال اللي محضرة لك، كونه عادة كي ممثل يدخل في جزء ثاني في اي مسلسل تبدا l'équipe معناها déjà ماخذه على بعضها، انت باش تدخل بين ظفرين، ما نقولش دخيل ولكن جاي جديد. صحيح. انت alors là باللي حكيته لنا توا، انت مش كان داخل جديد، انت جاي ما نعرفش كيفاش، معناها كيف لقيت الامور معناها؟ كلمة دخيل. لا مش دخيل، سامحني. مش لا والله نحب معناها péjoratif شويه، اما بالحق فيها جانب صحيح، تحب ولا تكره، على خاطر ماهوش عالمك هذا. ماهوش العالم نتاعي، مانيش تابع المسلسل. حتى le personnage يتسمى دخيل على راجوج، هو نفسه جاي يحكي بالفرنسي ولابس بلوطه فهمت؟ معناها les scènes اللي يظهر فيهم الدكتور هادي تحسهم décalés. هي حتى الفرمليات يخزروا على جنب. اي، كل شيء يظهر جديد، et donc بالكش عاونتني الفازة هذي انه بطبيعته ال personnage نتاعي هو غريب. غريب وداخل على عباد صحاب، عباد عاشوا مع بعضهم، عباد عندهم حكايات مع بعضهم، وهو لازم دخله، لازمه بشوية بشوية يبني علاقات. donc après دخلت دكتور هادي كانت محبوبه اللي عجبته في المستوصف في العاصمه، enfin في l'hôpital في العاصمه، ومن بعد تبعها، ومن بعد c'était une quête، une aventure عاشها هو في راجوج. بالكش اللي عاونتني بالحق حكاية اللي انا جيت جديد على كل شيء. اي justement، كانت اول expérience في التمثيل اللي كنت. اي، كيفاش صارت ال direction d'acteur؟ كيفاش تعامل معك عبد الحميد justement؟ والله سهلة ياسر. عبد الحميد وصاني حاجة برك، قال لي ما تمثلش. بالحق ça paraît bizarre اما حاجة صحيحه برشا. معناها قال لي كون طبيعي كما انت، ما تتصنعش، ne sois pas dans le surjeu. هما معناها les traits de personnalité الواضحين اللي في الدكتور اللي ما لازمكش تبعد عليهم. تبقى قال لي عيش en fait. وحتى من بعد انا petit à petit قعدت نشوف des podcasts، des interviews، ريت ممثلين كبار يحكيوا لبرا وكل، et en fait التمثيل c'est de la sensibilité، انك tu arrives à te mettre dans la peau du gars، du personnage، و tu interagis معاه كيما مثلا علاقتي انا وياك. اي، ça fait معناتها عطاك، كان عندك trac je veux dire والا لا؟ معناها كنت والله مش برشا، مش برشا. وتعرف شنو اللي عاوني؟ حسبتها من الاول كي جاك تليفون وباش تمثل، ومن بعد سمعت لي راجوج والمسلسل ناجح في الجزء الاولاني نتاعو وباش تكون معناها محطة لانظار تقريبا التوانسة الكل. وهكت شويه، خفت شوية؟ لا، صفر. جمله. جمله. ما حسبتهاش. كنت واعي. justement، بالكشي ليه برشا حاجات صاروا راهو تجيك à la dernière minute. كنت نجم نحضر شهرين ونص ونحسبها برشا. جاتني قلت تدخل في ال surjeu يمكن. مشيت ب insouciance totale et absolue، ما حسبتهاش جمله، ما يمكن هذاك اللي يعاونك في الدور. اي، برشا عباد قالوا لي هاك مصرح، c'est vrai، خاطر ما خممت à aucun moment باش تفرج فيا خالتي ولا عمتي ولا جدي ولا جارنا. قلت في الجزء الاول من راجوج الخط العاطفي كان وليد عيادي اللي هو يوسف وفاطمة صفر اللي هي دور محبوب. انت في الجزء الثاني داخل عباره انت باش تكسر الخط هذا اللي هو نجح برشا في الجزء الاولاني. وبالتالي حتى بالنسبة للمشاهد انت كانك كاللي جاي شخص غير مرغوب فيه. oui. كيفاش تعاملت معها الحكاية هذه؟ والله مرة أخرى باش نجاوبك، heureusement que ما حسبتهاش، والله والله بالحق. كان خمم فيها راهو ما صارتش. معناها ما دخلتش بفكرة أنه العباد مش باش تحب عليا، دخلت بفكرة je vais séduire محبوبة، وباش نحاول نوري، معناتها الدكتور هادي باش يحاول يوري ses qualités au maximum المحبوبة باش يوصلوا للمتفرج، ومن بعد باش ان شاء الله هي تحبني، وان شاء الله هما كان حبوني tant mieux، كان ما حبونيش انا مانيش لازم ما يحبوكش، تسمى نجحت كان ما يحبوكش. اي، وانا مانيش موجود غادي باش يحبوني، وما عنديش مشكلة مع فكرة اني عبد ما يحبنيش. باهي، علاقتك بالممثلين، سواء بفاطمة صفر بما انه le contact في الدور اكثر معها هي يمكن، والا مع باقي ال cast، معناها كيفاش كان في ال tournage اللي صار؟ بالحق encore une fois كيما شوية l'aventure نتاع الدكتور هادي في المسلسل. اش معناها؟ معناها les premiers jours، نهارات الاولانيين نتاع ال tournage، تجي تلقى عباد يفدلكوا مع بعضهم وعندهم كيما نقولوا inside jokes، معناها عاشوا برشا حاجات ويفدلكوا عليهم منا ومن الغادي، وانت تلقى روحك ما تفهمش برشا حاجات خاطر عاشوهم هما، انت ما عشتهمش معاهم، فهمت؟ يبداو يجبدوا على ال tournage اللي فات ولا مسرحية ولا اللي هو. donc من الاول قعدت شوية على روحي، ما cordial، ما متربي مع العباد، ومن بعد الحقيقة بالحق معناها فهمت، ماكش جيت تصدم على العباد وباش تقول لهم ربي افرحوا بيا ولا فدكوا معايا بالسيف، فهمت؟ ومن بعد الحقيقة petit à petit، قد ما النهارات يقدموا قد ما انت باش تلقى روحك عديت وقت مع فاطمة صفر، عديت وقت في ال off مع ممثلين اخرين، حتى وليد عيادي اللي ذكرته، عصام عبسي عاوني برشا، c'était معناتها l'une des personnes qui est venue vers moi وخذاني شويه، عرفتك اللي sous son aile، وقال لي حاجات باهين على الاخر. donc فما عباد عاونوني، فما عباد اخرين علاقتنا خذت شوية وقت لين من بعد عرفنا بعضنا ولينا اصحاب. و à la fin du tournage بالحق لقيت روحي ربحت برشا عباد، وليت اصدقاء معاهم التو. اي توا من البادل باش تمشي للمسرح وللتمثيل ولا next step تو؟ صحيح، en fait كي جاني ال rôle وكي بديت نمثل عجبتني برشا برشا تجربه. و d'ailleurs احسن حاجة عجبتني راهو ال tournage والتمثيل مش la diffusion تو. ودخلت المسرح، du coup وقتها دخلت مع هالة عياد في l'espace نتاعها، je fais deux cours par semaine، نعمل حتى des cours d'impro مع عزيز جبالي، donc حتى الزملاء. تحب تطور شوية الحكاية هذه اللي جات بين ظفرين، مش بالعاني، جات بالزهر. اما حكيت شوية على la loi de l'attraction في المسلسل. انا je crois ملي صغير حبيت نمثل، عمري ما دخلت شوية مسرح وخرجت، اما ما نعرفش علاش قلت نهار تجيني فرصة كيما هكا. donc جاتني قلت باش نغتنمها وباش نحاول نطور من روحي برشا، je vais apprendre la technique، خاطر في ال rôle هذا استعملت كان la sensibilité نتاعي، و peut-être في rôle يقرب لي نجم ننجح فيه، اما dans d'autres rôles de composition لازمني beaucoup de technique، وان شاء الله نتعلمها في المسرح. تفرجت في الجزء الاول من رجوج عمناول؟ كي عيطولي ما كنتش متفرج. جمله. جمله والله. عبد الحميد زوري خرج ما tournage راك ما تعدي. اما وفي بال وقت سمعت عمناول برجوج؟ سمعت بيه، وراو حاجة اخرى ما قلتهاش، انا راهو j'ai toujours été fan de عبد الحميد بوشناق بالحق، وحتى اللي يخدموا معاه، ذكرت عزيز، هالة، ياسمين، اميره، معناها اللي يمثلوا في النوبة c'est des acteurs كنت نغزر لهم بعين كبيرة على الاخر. تخيلت نهار كونك باش تكون موجود معاهم sur un plateau sur؟ الحقيقة لا، مش مع عبد الحميد ومش معاه، معناها كانت حلمه راهو ليا، قبيلة حكيتها avec beaucoup de naturel وبالحق j'ai pas stressé، اما عشت حلمه نتاع طفل صغير ما بيناتهم الكل. وقبيله سامحني، c'était quoi la question؟ وقت حكينا على الجزء الاول، الجزء الاول ما تفرجتش عليه، قلت له عبد الحميد بعد moment قال لي écoute tant mieux، انت بطبيعتك زاد في راجوج. mais après bon كي خذيت le rôle راني بديت نتفرج، وما بديت الثاني لما كملت الاول وشخت عليه وعجبني على الاخر. باش نستسمحك تقعد معنا بعد الاخبار، لانه مهم جدا زاده كيفاش عشت la diffusion وشنو ردود الافعال، كيفاش قاعد تتلقى في ردود الافعال، لانه عادة الممثل بعد ال diffusion صحيح مهم جدا كونك تكون حاضر في ال tournage، لكن بعد ال diffusion انت كيفاش شفت روحك والعباد كيفاش شافت هادي الطبيب نتاع راجوج. مهدي مزاح ضيفنا اللي هو لقى روحه في الجزء الثاني من راجوج بطريقة غريبة جدا ولكني واقعية جدا وجميلة جدا. راجعين بعد ما نسمعوا موجز 10:30 مع سهيل السمعي. كل يوم. وضيفنا الليلة في Le Mag Express هو هادي الطبيب نتاع راجوج مهدي مزاح، في الأصل ملاعبي محترف في البادل، ويلقى روحه في البادل. في البادل ملاعبي محترف في البادل ويلقى روحه في الجزء الثاني من رجوج، وحكي لنا الطريقة اللي هي بصراحة ما سمعتش بها قبل أنا، اللي هو كلموه قبل 24 ساعة من بداية التصوير وهو في المغرب، قالوا له غدوه تجي راك باش تبدا تصور في راجوج من غير لا عمل casting ولا il a postulé ولا عمل حتى شيء. هذا كل جميل جدا، وحكيت لنا القصة في الفيديو تنجموا تتفرجوا فيها على وسائل التواصل الاجتماعي نتاع Express FM. به مهدي مزاح، صحة شريبتك مرة اخرى ساعة ويعطيك الصحة على الحضور. صورت، حكيت لنا اللي انت في البلاتو شخت، يعني لقيت une ambiance حلوة برشا مع ال cast اللي غادي وال crew، لقيت روحك comme un poisson dans l'eau. من بعد تجي la diffusion، العرض. اولا ساعة اول مرة باش تتفرج في روحك كيفاش كانت؟ Expérience، تجربه très compliquée، فيها حاجتين، فيها l'excitation وفيها stress، فيها excitation، anxiété. L'excitation انك تقول معناها انا في التلفزة قاعد نتفرج في روحي، وال stress انه. Est-ce que قاعد نمثل مليح؟ Est-ce que انا crédible؟ Est-ce que عاجب العباد؟ صوتي باهي؟ ال mimique، gestuelle، برشا حاجات. Donc الحقيقة l'expérience troublante شوي من الاول، وانا حكيت مع برشا ممثلين، برشا يقولوا لي ما يحملوش برشا يتفرجوا في رواحهم، وديما تثبت مع روحك، ديما تقول نجم نعمل خير. Donc هذه كيفاش كانت. Donc اللقطات الكل تقول كان نعاودها توا نعمل ما خير، c'est ça؟ والله فما واحدين وين bizarrement نقول يعطيك الصحة، bien joué، فهمت؟ وفما واحدين نعرف اللي انا باش نقول حاجة، j'ai évolué au cours du tournage، وانه هذا نتصورك تنجم تتوقعوا في الوضعية نتاعي، يعني ما كنتش ممثل. بديت تستانس، بديت تدخل في الجو، voilà. بديت تلبس شوية الجبة نتاع الدور. Voilà، على قد ما يقدم الدور على قد ما انا ندخل اكثر في الدور. Donc الحقيقة فما des scènes فرحان بهم برشا، وفما des scènes نقول كنت نجم نعمل خير، وان شاء الله في فرصة قادمة نعمل خير. انا هي اكثر scène فرحان بها justement؟ مازلت ما شفتوهاش بالحق، اللي هي d'ailleurs pour la petite histoire اكثر scène فرحان بها ما ريتهاش، اما بالاحساس نتاعي ندخلها تكون محلاها. اكثر scène، سامحني، كان خايف منها عبد الحميد. اول نهار جاني قال لي باش تمثل، باش تعمل هكا وهكا وهكا، هذوما les situations، وفما scène راي صعيبة برشا au niveau des émotions، باش نستناك فيها. يا اخي الحمد لله، وقبل سلكتها. سلكتها، وقبل ما نبداها قال لي كان لازم نعاودوها 200 مره، يا اخي finalement عدناها مرة برك. نجحت. نجحت، نجحت، لا، one shot. Dans la boîte. Dans la boîte. به، هذا شكون باش نسالك انا على المعاوده. عموما حتى الممثلين اللي هما محترفين يعاودوا ساعات بال10 15 مره. صارت لك كونك عاودت des scènes اكثر برشا معناها؟ اي، فما. قداش اكثر مرة عاودت؟ Ça va، فما يمكن 6 7، يمكن 6 7. Après الحقيقة لازم نقولوا حاجه، انه l'équipe الكل خدمت، مش خاطر انا خدمت فيه، خدمت عمل مزيان برشا وثري ياسر. D'ailleurs تشوفوا à travers le nombre des personnages، معناتها les axes المختلفين منهم الغادي، les décors، ce qui fait que رانا نصوروا plus de 20 scènes ساعات في النهار، et donc ما ينجمش عبد الحميد يعدي معايا 3 ولا 4 سوايع في scène برك. Donc انا لازمني ن délivrer، لازمني نعطي حاجة في 2 3 4 prises. مرة exception كما قلت لك عاودنا 6 بالحق، وحلت انا وقتها ما connectيتش مع ال personnage، اما يمكن 80% من les scènes نتاعي c'était des one shot، maximum نعاودو شي مرة اثنين كهو. واللي هي performance مهمه، performance هايلة معناها. والله الحمد لله عاوني برشا عبد الحميد sincèrement، هو مش عبد الحميد كهو، les partenaires de jeu نتاعي. كي عندك partenaire ياسر يلعب بالصحيح ويعدي لك émotion صحيحه en face de toi، باش تتاثر وباش تجاوبوا في ال ton هذاك. Donc j'ai eu la chance اني لعبت مع فاطمة صفر. فاطمة معناها قلت لها حبيتك في المسلسل وفي الدنيا، وعندنا علاقة محلاها على الاخر نتاع صديق. وكيف كيف شيماء، الدكتورة ريم عياد، elle est exceptionnelle. معناها j'ai eu beaucoup de chance، كنت محظوظ. به، في المحيط القراب منك كيفاش كان التفاعل مع الدور؟ توا في ال diffusion؟ في ال diffusion. والله برشا عباد فرحانين بيا، فخورين، صحابي القراب قالوا لي. تفاجئوا بتواجدك في المسلسل؟ قلتها بعد كي بدا يخرج ال teaser، donc جمعه قبل برشا عرفوا، mais في وسط ال tournage ما كانوش برشا عباد يعرفوا. حبيت نقعد concentré في الخدمة نتاعي، ما حبيتش حتى شيء يشخشبني. واليوم والله je reçois beaucoup d'amour الحمد لله، معناها برشا messageات محلاهم، عباد زاد مثلت قبل بعثوا لي messageات قالوا لي يعطيك الصحة. Donc الحقيقة فرحان. الجمهور كيفاش le feedback على الأقل اللي ترى فيه سواء في les réseaux sociaux ولا ailleurs؟ باهي، donc اول feedback اللي انا اكثر واحد يهمني هو في التمثيل ما كانتش فما une remise en cause، ما كان معناتها ما فماش عباد قالوا سيد هذا ماهوش crédible في ال rôle نتاعو. Donc هذه اول حاجة تفرحني. Après le deuxième feedback اللي نجم عبد يحسه، انه فما عباد ما تحبش الدكتور. فما برشا برشا عباد من جمهور راجوج ما عجبهاش دكتور، خاطر جاي في علاقة déjà installée و établie ويحبوها العباد نتاع محبوبه ويوسف، جاي انت في الوسط علاش؟ فما عباد ما تحبكش خاطرك لابس بلوطه. تقول لك انت ناقص غلوه، تحكي بالفرنسي زاد ماس، مش بيك تحكي بالفرنسي. اما انا ما مولود في فرنسا، معناها دكتور هادي ما عنده علاش يحكي بالفرنسي، مش تونسي يحب. معناها donc فما عباد ال personnage ما مش بيعجبهم. Généralement اللي un personnage qui ما يعجبش، surtout كي ما يعجبش، ça veut dire que le jeu d'acteur a été bon. هذه القاعده. خاصة كي الدور ما يعجبش. Voilà، الدور ماهوش كي ما يعجبش، ماهوش هكا الدور اللي باش يمثل باش يكسب قلوب الناس. C'est ça. Donc au contraire، les critiques على نتاع انه ما عجبنيش، شبيه هكاكا، شبيه ماس، نكرهه. هكاك. C'est que نجح. تاع قوة ممثل، ça veut dire que نجح في ال jeu d'acteur نتاعو. En tout cas ال feedback، en tout cas ال feedback نتاع الناس على معناتها على les réseaux sociaux الكل مهم، اما ما همش نقاد. راهو ديما معناتها il faut garder en tête اللي ما همش نقاد، معناتها يمشيو بال feeling اكثر من اي حاجه. Après يظهر لي معناتها مهم راهي الناس اللي تفهم في السينما وفي التلفزة الى اخره، معناها وتنجم تقيم الاداء نتاعك. Feedback من الناس اللي تفهم في السينما وفي التلفزه. اي، هذوك قلتها من الاول، j'ai reçu spontanément des messages نتاع عباد مثلوا، عباد حتى des jeunes réalisateurs، قالوا لي بالحق يعطيك الصحة، فاجئنا بالباهي، surtout pour une première apparition. خاطر نحكي مع برشا ممثلين يقولوا لي اول مرة مثلنا معناها كنا بعاد ياسر، كنا ما نحبوش نفرجوا في رواحنا. انا اليوم تصور محترمه معناها ال performance. في الاخير انت لاعب محترف. ايش عملت déjà ساعة في ال tournage؟ قصيت l'entraînement؟ اه، bon، j'étais obligé، اي باش. قداش الفترة نتاع ال tournage؟ هو la période اللي انا مثلت فيها، مش كل يوم، دامت شهر ونص. ما انا كنت عندي فيهم حكاية 15 يوم tournage، حتى فما نهارات ما نمثلش فيهم. الحقيقة فما مخي في ال tournage باش نحضر quelques scènes، كما قلت لك معناها حضرت حاجات à côté باش تنجح. Donc clairement معناها mon rythme d'entraînement ralenti. تبقى باش نفاجئك بحاجه، بزهري ما كانوش فما des compétitions في ال durée هذيك، قعدت شوية نترينا مش برشا. كي بداو les compétitions لقيت روحي مانيش حاضر كيما les joueurs اللي معاي. Eh ben j'ai fait les meilleures performances اللي عملتهم العوام الاخرى ce début de saison. علاش؟ خاطر je pense mentalement كنت شايخ على الاخر. Exactement، préparation mentale قوية في راجوج. مشيت عامل ياسر جو و j'étais libéré، j'avais pas de pression، ما حضرتش، ما كنتش stressé كي العاده. وكهو صاروا trois tournois، عملت demi-finale، finale، demi-finale، et à chaque fois نخسر ضد le vainqueur qui est le même، وهو اسبانيوري كان un ancien top 30، donc بطبيعتها صعيب ياسر باش تربح. نفكر المرة الاخرى اللي كي جيت دفعت بالكدا على الباديل وحكيت على ال fédération، ما زلت معناها عندك الحماس هذاك؟ والله فما حاجات يفوتوني، فمعناها انا باش نحاول نتكلم ساعات quand j'en ai l'occasion، كي يصير فما un événement معين. تبقى انا لاعب و c'est pas à moi de m'occuper de la politique، ومازالوا ما تعملوش حاجات كما لازمهم يتعاملوا، وان شاء الله بالوقت. باهي، توا dorénavant كيفاش باش توفق ما بين الاثنين؟ اذا كان bien sûr اذا كان باش تجي بالنسبة ليك تو؟ باش كان جات حاجة اخرى في التمثيل، ربي يسهل بالطبيعه. والله clairement نحب نمشي في التمثيل، و l'avantage في التمثيل it's a part time job، معناها Flexible. Flexible في تونس اليوم. Pour le moment مازال مش في هوليود. لا لا، باكش يمشي لمصر من بعد، شكون تتكلم مصري مليح. لا. ازيك يا مهدي؟ عامل ايه؟ لا لا، ما تدخلنيش في السقف هذاك، راني مش باش ننجح فيه جملة، مش باش ننجح فيه جملة. بكل توفيق المهدي مزاح، هادي الطبيب نتاع راجوج. والله قصة حلوة برشا، vraiment يعطيك الصحة وان شاء الله ربي يوفقك، وان شاء الله نشوفوك peut-être في ادوار اخرى، وان شاء الله فيما اهم. وتقعد هكا spontané و il se prend pas au sérieux. حاسبوني بها الحاجات. ان شاء الله بالتوفيق، وسعدنا برشا بلقائك مهدي مزاح طبيب راجوج. Merci beaucoup على الحضور، وبالتوفيق ان شاء الله لباقي المسلسل. مواصلين معاكم، ينضم لنا. علاء العابد بعد لحظات. énigme déjà ياسين حاضر، تقول باش يلعب طرح باديل تحسوا ولا جولف، صحيح؟ يلا.